عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين. وقال: ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. رئيس الحفلة المبجل والحاضرون الكرام وأحبائي وزملائي، أريد في هذه الحفلة الكريمة أن ألقي عليكم كلمات حول طاعة الرسول صلى الله عليه وسلم في ضوء هاتين الآيتين. لا أتكلم معكم في هذه الحفلة النورانية المباركة إلا كلام الله ورسوله صلى الله عليه وسلم، لأن الحديث عن الحبيب حبيب، فصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الحاضرون الكرام، إذا تفكرتم في هذه الآية الكريمة أم أنتم النظر في معانيها ومفاهيمه، تبين لكم أن طاعة النبي الكريم صلى الله عليه وسلم لازمة واجبة ثابتة مع طاعة الله تبارك وتعالى. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: ومن يطع الرسول فقد أطاع الله. ومن ثم يعلم ويفهم أنه من يريد طاعة الله فعليه أن يطيع الرسول أولا، لأن طاعته مبنية على طاعة رسوله صلى الله عليه وسلم، ولأن شخصية الرسول صلى الله عليه وسلم هي وسيلة وذريعة واحدة لنيل معرفة الله والحصول على رضاه. وهذا هو السبب أن الله ضم اسمه مع اسمه في الآذان والإقامة وفي الصلاة ودعاء القنوت والتحيات، حتى في كلمة التوحيد، لكي يرفع اسم النبي مع اسمه. وما أجود ما قال سيدنا حسان بن ثابت الأنصاري رضي الله عنه: وذم الإله اسم النبي إلى اسمه إذا قال في الخمس المؤذن أشهد، وشق له من اسمه وعزه، فذو العرش محمود وهذا محمد. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله.